كل شي بيد الله، البديهم بس اصابع، كل شي ما يسوون، كل شي ما يسوون، بس احسن الظن بالله والله شوف شو يسوي. بس احسن توكل على الله. صح، حاصروه بالصحراء وحده يا 70 نفر، 30,000 جايبين الأمة قلبنا. قال له أبا عبد الله نيتك إلي، مو أمحي ذكرهم، لا، أمحي أصلابهم. ليش؟ بايعها بيضة. قال له الثقة بالله. قال له خوش. السؤال الثاني، هذا السؤال مهم، إذا جاوبت أعطيك الدية. قال له تفضل مولاي. قال له ما زينة الرجل؟ شنو الشغلة إذا سواها الإنسان الرجل خلص صار زينة؟ قال له علم مع حلم. هذا إذا صار عند الرجل تمام، رجل معدل هذا.